ادخل. يا جو، انت خارج ولا ايه؟ في حاجة ولا ايه؟ كنت عايز منك حاجة. حاجة ايه؟ يعني كنت مزنوق في 10000 جنيه. ايه يا عم ايهاب الطلبات الاوفر دي؟ 10000 جنيه مبلغ اوفر بالنسبة لك يا يوسف؟ عارف انتوا مشكلتكم فيها يا بوب؟ ان انتوا فاهمين الحاج منغنغني شغل بقى وحسابات في البنوك ويخوت واللازم منه. يا عم انا جبت سيرة الحاج دلوقتي، انا طالب منك مبلغ سلف وعارف انه مبلغ هايف بالنسبة لك، عايز تدوني ادوني، مش عايز ولا كأني طلبت منك اي حاجة. لا ما تفهمنيش غلط، ما انا لو معايا هديهم لك صدقني. كده تمام يا يوسف، واسف اني ازعجك. لا بقول لك ايه، انت زعلت ولا ايه؟ لا يا عم ازعل ليه؟ عادي، ولا كأن حاجة حصلت، عادي يا اخويا. طب اسمع، استغفر الله العظيم يا رب، اديني فرصه لحد بكره وانا هحاول ادبرهم لك. اصل انا كده ما قداميش سكه غير الحاج، وانت عارف الحاج ما بيطلعش جنيه غير بوصل. من غير ما تقول يا جو، انا قبل ما اجي اطلب منك كتبت الايصال وخليته على الامضاء. الحاجات دي مفهومه يا جو؟ ماشي خلاص، خليه لبكره بقى. طب تحب تاخد الايصال يمكن يساعدك تنجز لي بسرعه؟ والله ماشي، يبقى احسن. طب انت مش هتمضي؟ برضه يا حاج هتمشي وتسيبني لوحدي؟ وبعدين يا بنتي، ما احنا اتفقنا على كده. طب بقول لك ايه، ما تخليني انزل الشغل معاك تاني. يوه، ما انت قاعده في بيتك معززه ومكرمه وزي الفل. ما انت يا حاج قلت لي هتجيلي يومين 3 في الاسبوع بس، ترضى يعني ان مراتك تقعد وشها في وش الحيطه؟ وش حيطه ازاي بقى؟ انت مش قلتي انك هتجيبي امك تقعد معاكي في البيت؟ جرى ايه يا حاج؟ هو انت مش عايز تصطبح بوشي ولا ايه؟ على الاقل ابقى قدام عينيك وانت قدام عينيا. يا سلام، هو انا هقدر استغنى عنك ابدا؟ ده انا نفسي تفضلي قدامي كده ليل ونهار على طول. وبعدين ما تقلقيش، دلوقتي الموبايل قرب المسافات. طب بقول لك ايه يا حاج، ما تفتح لي كده محل ولا بوتيك على الاقل يعني اتسلى في غيابك. لا اله الا الله، محل ولا بوتيك؟ لا بقول لك ايه، اذا كان نفسك قوي تنزلي الشغل من بكره انزلي الشغل، انا ما عنديش اي مانع. والحاج سيد اتأخر ليه؟ زمانه جاي. طب ما تتصلي بيا يا بنتي تشوفيه هيجي امتى؟ ما تقلقش يا حاج جابر، زمانه جاي. يا دلال، نعم. هاتي لي كشف حساب الحاج رضوان. الاستاذ يوسف لسه ما جابهوش. انا اسف يا دكتور حسين، ما خدتش بالي والله. بالمناسبه العينات وصلت، ايه رايك تشوف العينات يكون استاذ يوسف جه؟ قوي قوي، انا كل شوق. اتفضل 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 اتفضل. بص بقى، ده ما نزلش السوق خالص. نجربها بس سوقها لسه جديد يا. شوف يا دكتور، ايوه خليك مع الاستاذ يوسف وانت تكسب. ولعلمك بقى 100 واحد كان عايز ياخد الصنف ده، بس الاستاذ يوسف قال لا، الدكتور حسين اولى. طبعا. الكميه اللي جايه قد ايه؟ كونتينر. كونتينر؟ يعني الحته تقف بكام يعني؟ لا انا ما ينفعش اتكلم في الحاجات دي، الحاجات دي تتكلم فيها مع الاستاذ يوسف، وابعد عن الحاج لان الحاج صعب قوي قوي. بالمناسبه يا دكتور، اتفضل حضرتك. عدم المؤاخذه يعني، سؤال كده. اتفضل. بعيد عنك يعني، انا لما باجي انام يعني بالليل بحس كده بألم كده في فم المعده. ما عندكش علاج للحكايه ده يا دكتور؟ انت عارف ان انا بطلت الدكتوره دي من زمان وقلبت العياده مخزن. وليه كده؟ هي البلد ناقصه دكاتره؟ بقول لك يا زكي، فك كيسك كده وتابع مع دكتور بطن يا اخي.